يا اخي والله العظيم اكثر شخص اكرهه بالدنيا اللي يبيع مثاليات. يعني قعدنا ويا واحد تعبان وساقط وحرامي ومكسر قحوف الدنيا كلها مسويها، ويعترف يقول لك انا هيك وهيك، عادي احترمه، مو بس احترمه احبه. يعني اللي يعترف بسلبياته هذا احترمه الشخص، ما اخاف منه، ما يخاف منه، هذا امن ارتاح، هو متوجه على هذا الشيء. بس قعدني يم شخص يبيع مثاليات، هذا اللي يبيع مثاليات والله اخطر شخص ممكن تشوفه بحياتك. من تشوف شخص باع مثاليات براسك، قاعد وياه انت وباع مثاليات، اني واني واني واني، وسوى نفسه نبي، هذا مشكلة والله، هذا مشكلة. لان انت اللي واثق من نفسه، اللي واثق من روحه، الواثق من نفسه ما يحتاج يبرر اني هيك واني هيك واني هيك. تلقاه دائما ساكت، تلقاه دائما يجاوبك في الجواب يعني على قد سؤالك، ما يبيع مثاليه براسك. فنصيحه اللي يبيع مثاليات براسك ابتعد منه، نصيحة، لان يعني ما راح تشوف احقر من هيك شيء بعد.